تيكلي العاليث. Donc il y a une prise de conscience. ثورة اشوغري ميد نهضر كاي ثورة لان d'autres aspects. ثورة ثمطوط كينيا كينيا تزار 500 الف نينا ثورة هالتو علي مغارة شحال la mammographie ال privé تسيغليت في الروحيس. كوني نعلم بلي ثمطوط تزدايريت دائما تسيزوير الراويس دور كاجيس دي يماس دميس ذويثماس الحصون تنفسيتي تجيت دائما تنقاروث. Donc تساغلا ياكني السوماني في الروحيس. نكون دايد نقار ثورة تيني قزمرن الصحة avant tout ثينو نزميرارا نسارم كراواس تيليا يعني la mammographie remboursée par la sécurité sociale. Il faut militer pour ça. On milite pour ça. Oui, لازم. في الحقيقة زمر غادي on n'a même plus besoin de militer parce que normalement نصوض ولا غير تنغلف ثين الخدمة sécurité sociale, ministère du travail. Donc اقلا نهضر يتسن نزمر نيني داني في الحاجة نايضنين تي كبانيين تي مقرانين, qu'elle soit privée ou publique. شمنت la mammographie داخل la médecine du travail. Donc il y a des mammographes dans certaines entreprises. كرات كبانيين تمطوثي خدم دينا تروح تخدمي تباطل. Donc الحوايج جاييني مرة نكونيا ثمورتنا يعني فكا زلام قران la médecine gratuite يعني كثايني c'est un socle ويني نزمراد نيني يعني كذا النار يقصحان يعني la constitution même la mentalité. La santé en Algérie, la constitution, c'est la prévention. Le système de santé algérien est basé sur la prévention. Et justement, la mammographie fait partie de la prévention. C'est ça. Donc دواي ثورة غاد نعاود يعني كتنتاغوني تيغدي فكا يعني كي نسعى كاويس مرثاين ويس كل بريد نهضرت فلاس. Donc pour la énième fois نقارد يعني كان لازم la sécurité sociale elle prend en charge la mammographie. نصور ذاك. نسرم يعني كديري وانشتاي le plus tôt possible. ولا من كذاك نيغوات الحال هذا دنوغال مش ما ثلاث الحسابات اذا غنت دنوغال نتولي ذاك طناكي يتسناني سواطاس ديال سكواس هاد كون وسي ماذنون تذوكلي غير تتازن سواطاس تلاوين تولي ذاك كون في الدم مكيدنا في تصوت مطاسنا الولاية تاستمي وين نتمورتنا ولا ديك دكتور داغنت قال لك تزكونا خدمه كنا غير مش من الحسابات. عندك كاين كرا الحسابات, par exemple, pour que ça soit du terrain نكوني ثوري la consultation sénologie ناغ باش نحسب كان janvier 30 septembre, par exemple, pour voir donc la circonscription اللي كانت هذه اين دي يعني يدي روح نقول لك 708 نتلاوين يدي روح نخدمت la consultation من اقلب داش دي يعني دي السوفر 421 normal وصايد شي ساعات les cas pathologiques ماذا les cas pathologiques يعني oui ساعة ça veut pas dire بلي ال cancer du sein لان 287 الحالات قال الحالات les pathologiques لان pathologie بين يعني يعني الحاجتين مش طاحين كان هكا 252, les cancers du sein 35 ما تخمر à peu près pourcent et c'est quand même 35 sur 708, ça. Eh oui, جالسين d'autres pathologies, les mastites 15, les kystes 34, adénofibrome 40, donc les calcifications 4, l'ectasie canalaire 6, les dystrophies fibrokystiques 15, les reconstructions mammaires 10. Peut-être ساعه زعليس parce que كيما جايين كل chirurgiens نخدم لان surtout professeur 10 au niveau du CHU باب الواد لات les nouvelles techniques عند ذا تيكتيلاق المعاونة ياك السهل نتنغلف نتزمرت ما لا بيرين ثامطوط مازد كسن الماريز إمير كان خمن la prothèse, c'est en peropératoire les prothèses كيس نخدم. Donc ما لا تكلف ثمطوط ما لا تفاق ولاش وسعر ال problème les psychologique باللي تخص الحاجه الجثاس وكذا المشكله تمطوط رومتي la société ناغ كان الغاشين تواشولتينس. Donc mais بصح les cas كل ما يدي le dépistage يتيمغور كل ما نسنقص les cas, mais en même temps كل ما نسعو يعني الوقت هو كنا نديكوفر في عطاني ال début. Donc هذه يسهل وداوينس. Donc même الى le chiffre ديفان باللي 35 sur 708 ام 30 سبتمبر. Ça peut paraître un peu, mais يزمر هذا ينقص, mais مدنيين هذا ينقص, c'est le fait que peut-être un stade de week. C'est déjà ça le plus important pour nous. نكون pour l'imagine نكون مالا في فكاكي ومن بعد نخدم la biopsie, نخدم la cytoponction, هذا يخدم ce qu'il y a, l'exploration ينس دينا ما يلي stade 1, stade 2. ماشي دنينا نفرح مين نضرب اللي نسعى 95% باش كاين كاين ثامطوطاكين اتحلو définitivement. Donc, c'est un chiffre officiel et tout ça. وين نخدم كان dans une, on va dire une دايرة, une petite دايرة que je gère au niveau de l'EPSP باب الواد. هذا نوغال انت الحسابات تجرد تذكرين الامل وسكوسكي. نكوني شي زمر غامديني نكوني غيني نجر ذاكيث نتاكيث justement يونغلاف نتزمرت نتاكيث وذاك فدن في le plan cancer, le comité d'oncologie sénologie يعني كقرويس بروفيسور بنديب. نزمر نيني نكوني قال الخالتين من ساعين نعيرا كاينيك depuis 10 ans. يعني كنو فاد لنت زمر غير مدفك غاكا les chiffres en détail, dans le détail, mais زمر غمديني يوت الحاجه لاني موكان ندي نوفا غطاس مثلا مي نروح الرقان ادرا نوفا غطاس ومن بعد نموقل شوغر, voilà, عاد نزر شوغر ديما جاينا ماشي نكوني لخاطر نكوني on est des bénévoles, mais voilà, c'est vous, c'est-à-dire c'est les médecins كل يوم يعني كيخمن فلاس هذا وفان بليك مثلا les essais nucléaires نيا voilà, les radiations ماشي كان اطانايين يفي, mais les cancers en général, beaucoup de maladies. نروح لاني كراني موكان نوفات zéro cas نسعد 600 700 الخالات zéro cas ويني زمر غامديني شاظن قدورار شاظن قجيجل en Kabylie قلوراس كل ما ذيليا ومكان l'environnement يلها يصحى ولاش ديك la pollution عندها ثامطو تسرا غطاس les cancers فانداينا تاكا عندي تدو وي مره يسعى غزال دم قران قل محاضرة يعني كمية الكونسيرية نكون. Donc لازم يعني كاد نفك اول ذم قران فين يعني المحاضرة قوين يعني الماكلة نست ال sport ثيكليا القديش لخاطر غاس ما تخدم خام وي مره يسعى ماشي ça veut pas dire le sport تروح dans une salle de sport قدورا ولاش la salle de sport. Mais c'est l'activité physique, exactement. Donc الحوايج هي مره ساعة تزل دم قران قل محاضرة رنو ياس الدخان رنو ياس l'alcool نكون يا bon نعلم يعني la majorité ne consomme pas l'alcool, mais la cigarette ثورة نزرا بلي كغاس يغير المزيين مثلا طاقة الحالة تي الحاجة نديرها. Donc نكاد في كارتي غير باش كي هكا في المزيان surtout اما ولا نسن هذا علما بلي on n'est pas contre la liberté individuelle des gens, كل يوم il est libre, ولكن إما ردنينيا بلي الدخانية الحاجة راك يزمرناك مصاوضنا يعني كبعيد الشرع الهلاك هينا مقران تعاص ضمانيم, sans parler des effets sur la beauté physique de la femme et tout. وي مرة رنوك يعني ماشي حاشا الهلاك يدي تاولا mais الهلاك هي en premier lieu. على بلي كاين كيما نقار les facteurs de risque, l'alcool et la cigarette sont en premier. الى يصنف نظن ال cancer هذا انت. كنت les cancers de manière générale ماشي كان باش كانوا نسكيدي برا في منا الى العمر, c'est vrai, العمر نقول قال 80% من les cancers, la majorité après 50 ans, mais لا واقي les habitudes alimentaires عندك الماكله كاين كينست mais par exemple, les viandes rouges, par exemple, ça favorise les cancers de manière générale, parce que c'est les protéines, mais en même temps, surtout le cancer du sein. L'alcool et le tabac, ولا ثيقي ذي عويقن نكون نسيما جان ذي عويقن امقرانن يخدم يتساكن داك الهلاكات, mais particulièrement ويجي les cancers, les maladies cardiovasculaires. انشتاقي امي تهضر في مزيان بصح mais الا تيغرا نخدم الى ان نخدم وكني la cigarette اما كان les drogues, tout ce qui sont les produits كي تي وين نقاد par exemple كلا العادات نديري. L'hormonothérapie, par exemple, تلاوين يكسن la pilule pour diverses raisons. Après un certain âge, تيجي donc c'est des facteurs, surtout تستت بلا ما رحت على الطبيب، بلا ما خدمت ال contrôle على الطبيب. داكي تريسكي تيمان زمرت à cause la pilule يتس ندواني بلا ال contrôle دي خدم ال cancer يعني كرمالنيس. Donc les facteurs كي كل كيس مرات ويجي le traitement en réalité مرات بعض في الحوايج كيك تضرون جيت نلعب ذاكي وكي le traitement en réalité امي دنيا donc اكسوماز كوا دانتيك كل les laitages بزاف. Les laitages, non, c'est les laitages, les اين كنت نحمل اطاس les viandes pré donc الكاشير، ال pâté، السلامي، هنا قلت لك viande hachée امديني ويجي. C'est parce que ça porte en elle-même des toxines, c'est mal fait. Les conserves, il y a des matières conservatrices qui sont oxydantes. Donc, on connaît la ça veut dire oxydant, ça veut dire cancérigène. فاش تاقي كل كي من الغاشي تيقا نفهم ويسهل الحال تمعيشت نتورا ويدي ستن برا، ويدي ستن les restaurants، ويدي ستن les conserves بلا ما contrôler. بصح ما يلي نبض على الوقت هاكي باش نسنقص كوطاناكي تيلاق نحزب تيلاق نبعد هكا فين. Justement ذا يسمي نكوني ذاك لي نسيرم اقلاغ يعني كنفكاد اوال وإذا كي في يعني في l'industrie, justement في l'agroalimentaire ويني ماشي القديش نكوني يعار الحال. يعار الحال. لا معنى لانت les normes نكوني نعلم نسعى les normes الا كلشي القانون شحال les taux راه ثرنو ذك السكر، راه ثرنو ذك les produits ييني باش تخدم la conserverie هكا وري الزماره تعدان القانون وري الزماره لازم تحترم، لازم تفهمن باللي كنو ثنيا زمرنا داوين لهلاك العبد. تيقن نسعو غير الساكين نقرر les notices وسين نفهم شي دنا في ال produit ندنا. كوتشينا. ورنوك يعني d'abord c'est l'industriel qui doit respecter les normes. L'industriel doit les respecter. S'il ne les respecte pas, il faut que la loi passe. Ah, c'est-à-dire la loi dans le sens de نكينو نقرا باش كي تحبس نمدن الخدمه dans le monde entier الا الكاشير الا كلش، mais اما راه طيل ذا تواخدم لازم كل يوم هذه عاسيمانيس سيمانيس هذه سعو une conscience سينين كيني je fais partie d'une société وري الزمالة تسهلكا une société تذيو تواشولت لا راه دي برانيين و ام كتشي تربح تصربح الراويك تنغضر راو نمدن. Ce n'est pas normal, ça. يعني que j'utilise peut-être des mots يقصحنا شويه، mais باش كي تدي فكا الولها بلي كل يوم دينا est responsable. تيلا قادرين يمسلين. قصيحين يعني هكا. Donc l'environnement تنزرى مثلا بلي البلاستيك يتشاير يعني de partout هاد قراين تدقيرا كاينين les canettes ننغا l'environnement نغ سي فاس ننا. Donc لازم نسيزدي فاس ننا مره مشين لا لازم يعني كان ليا des citoyens conscients باش كي تكايا غتجوج تمورتنا هذه يصحي وجدودنا. هذا كلا زاليس اي المزين النغمانه الماكله تاكو نديري نستفرا تساوي دا طن النظام l'obésité تسمى توزورين et تاكي c'est un facteur de risque. Eh oui, le surpoids et l'obésité, c'est un facteur de risque chez la femme pour le cancer du sein. Donc, تيلاق العبد هذا يزرب اللي الماكلين يكسس déjà des risques ساعة اطاس الحوايج تضرون ذي غنتيك ما الماكله نيكس يرنا وزور يعني الميزانيز دانتيك c'est un facteur de risque باش كي يعني اتحاز وطناكي. من بلا شك ما كيدنا طاس نسبات طانيون هات مخالف داني كن وطننا شو كان طانا قلنا ال cancer تولي ذا كان سلسنا في سي مخالفن مثمورة يكون الدنيا طاسيك حوزة ذي ثمورتنا وذين ما نحس في سواطاس الحسابات كتسنانين ما نولي كان هات الحسابات في كذا دكتور غاور كان دي باب الواد يعني دي كدنا مسا بوزيدة الحساب مقرن هات ما تولي غير النار الوين يقلاق هذا المرغوب. من كون فرح ما طوق غاشي دي تروح انا كني كاين consulter يعني تيلا وين ما تروح نكون c'est positif et c'est normal les résultats تاكي تيرس وكي قلنا ال terrain من ني غنكوني ça nous arrange que les femmes viennent en masse et en même temps la majorité des cancers de ne pas le chiffre من الناس اللي هنا الكل c'est débutant, donc الكل le traitement يزال يعني الكل كتفرح فرحات زرات باللي اذ حلوت حلات ما donc y a pas de danger. هذا بقيت يسوينا داغن يسوينا وكن نحزب قرا احزب يرى القضاء ثيكوال داغن توفن ثلاوينا كي كنت يروحن وضين ترى ولاش يشدو فانت فشو خاطر لانت الحملة نو حسس لاني مجايين المسنا وين كحريش نتزمر تمسلانية تيكلتي تعرضني وكن الصوضن الميساجيات تيكلت إثلاوينا كي وكن سحبي فرنت غاف تزمر تنسن تهذا كنا مسلاي ماشي كان فطنا كنا الكونسير قد شو كان طانا النظام كشو ديما الكونسير دي ثمورتنا هذا دوك لين الامل ذاغنت دور ثاقيا ثلاثين من ديون القديش سوزاليس ندي ديوغالو مسلايا غفطن الكونسير اذا من ديون وطن داغنت يكتلين يكتحزن مشطاح يكتحزن امقرانان يكتحزن تلاوين يكتحزن ركازن هاث ماشي ديون وطن كان يكتحزن طمطوط شو كان يكتحزن كتشريحين كقلن ذي ثمتيا ترفيقنا كاينه بن زيدان دغا ثرزا غير ذوك لين الامل ثغالا غير سيون الروبورتاج بالدم. تيدوكلين الأمل ثهجد يون لقديش سلمعاون وغليف نتذوسا مينيستير دو لا سونتي أكو ذي مجاين إيموسناون لي زيماتولوج ذي الفايدة مجاين لي جينيراليست غف وطن لو كونسير إذا لقديش كي يكسع نزل مقرون يتوغالد إلمند أوسلمد لي جينيراليست غف واميك أردارن لوهين غف وطنكي أفزيك الحال أما غاري موضان مزيين أما أويذ مقرون ذي العمر. بروفيسور أوكيد سليمة ثغالد غف وزال نعير أموضين وقبل أذي الحون وطنكي ذي ثفكان إينس. اليوم رانا في formation يعني تكوين أطباء عامين، وهذا نحاول نساعدوهم على قراءة سريعة لتعييرات الدم اللي يديرها المرض. لازم يكون يعرف بلي المريض لما الطبيب تاعو ي demander له يعمل des analyses لازم يجيبهم باش يقراهم. كاين parce que علامات تقدر تدل بلي هناك خلل في خلايا الدم الابيض ولا الدم الاحمر، وهذا يكون اول علامة لامراض السرطان. وثاني علامة يقدر يكون ولاسس كما يقولوا العجايز، ولاسس اللي يبانوا يقعدوا في الوقت. لازم تروحوا تشوفوا الطباء العام، ولازم هذا الطبيب ما يتهاونش لازم يدير لي ce qu'on appelle la cytoponction، يعني التعيير على بالابره. وما اذا قال لك لازم دير عملية جراحية باش تنحي الولسيس ويقراوه، هذا لازم يدير. من افضل دير هذا الشيء que نجوزو قدام امر مرض السرطان اللي يقدر ينتشر في الجسم. لازم تشخيص السرطان في المرحلة الابتدائية يكون يعني بداية المرض يكون افضل، والاستجابة للدواء تكون احسن. اما اذا ضيعت بزاف الوقت اشهر وانت تحاول ما تروحش للطبيب، لازم ثم تكون حالات صعبة والدواء ما يفيدش سوا. حاجة ثانية، لما نداويو المرضى هذو تاع السرطان هناك va-et-vient، يعني لازم يروح للطبيب ويعاود يولي. كاين في بعض الاحيان السرطان نلقاوه في نهارو، يعني كما les cancers du sang، les leucémies، لوكيميا، ولكن كما الولاسس لازم لنا عده ايام حتى اسابيع باش نلقاو المرض. donc المريض ما لازمش يكره، لازم يكون مع الطبيب تاعو، كي يقول له عاود ولي وعاود روح عاود ولي، الله غالب لازم يديروا les analyses، وهاد les analyses التعيارات يبقاو في الوقت. قد ما نديروا هاد les analyses بكري، خصوصا la cytoponction يعني التعيار بالابره، كي يكون ولسي صغير لازم تروح للطبيب، ما تخليش حتى يكبر يولي 10 20 سنتيمتر باش تتفكر حقا لازم نروح للطبيب نداوي. المهم quel que soit le cancer، يعني اي سرطان تشخيص مبكر اهم. وهذا التشخيص بقى يقدر يديرو généraliste طبيب عام، يقدر يديرو اي طبيب اخصائي في امراض الدم، امراض السكر، امراض القلب. لما يشوف ce qu'on appelle l'hémogramme، يعني تعيار تاع الدم اللي دير l'anémie فيه خلل، يبحثوا ويشاور اخصائي امراض الدم باش يقول له est-ce que لازم برك فيتامينات ولا كاين حاجة ماهيش تشبه الخلايا السرطانية لازم نحوسوا عليها. ثم كاين عده تعيارات لازم ينداروا الاصبع المريض ولا نديروهم في la moelle، donc النخاع العظمي، باش نعرفوا est-ce que كاين مرض السرطان ولا لا. قد ما نكونوا مبكرين قد ما الاحتمالات الاستجابة والشفاء تكون اكبر. وهذا هو اهمية في هذه الايام التوعوية للاطباء، كي يكونوا généralistes عامين او اخصائي اخرين ما عدا اخصائي امراض السرطان. مساحة ميدا كتاب تسلويت نتي دوكلان الامل ثرد غف الدور les généralistes إميل نثني غيدي مزورة إكتقابل أموضين وتمسليد غف وزال تيكشي إذا ذي قابل ذو ذوين بطانكي. هذا يوم تكويني تحسيسي حول سرطانات الدم اللي غير معروفة بزاف عند عامة الناس. الناس بزاف ما يعرفوش شنو هي سرطانات الدم، ما يعرفوش اللي باللي انه كاين وقاية من سرطانات الدم، ما يعرفوش شنو هو التشخيص، ما يعرفوش شنو هي اخر. تطورات في التشخيص والعلاج. لذلك اليوم يعني حبينا بهذه المناسبة أننا نديروا تكوين أولا يعني للأطباء، خاصة الأطباء العامون les médecins généralistes. علاش؟ parce que يعتبروه هما اللبنة الأولى تاع التوجيه، معناتها ils sont à la base de l'orientation، parce que أي واحد يكون عنده أي مشكل، عيا، une fatigue، l'anémie، يكون يدوخ، يكون يتقيا، يكون يعني يبدا هاد الاعراض، وين يروح؟ يروح عند ال médecin généraliste، هو اللي يوجهه. معناتها لازم هاد ال médecin généraliste يكون عنده une formation مليحة ويعرف شنو هي الاعراض، ويعرف لازم يعرف يدير له التشخيص مليح ويعرف وين يوجهه. اذا اليوم كاين اساتذه، c'est des professeurs les spécialisés في ال cancer hémato، les cancers du sang، راهم اليوم باش يديروا التكوين هذايا. و en parallèle درنا حمله تاع le don de sang، معناتها باش يمدوا الدم. علاش؟ لانه المرضى بصفة عامة اللي مصابين بالسرطان، وخاصة المرضى اللي مصابين بسرطان الدم، عندهم مشكل كبير تاع الدم، يعني يحتاجوا دائما اننا نعطوهم الدم و les plaquettes et tout. وهذه للاسف هذا يعني لاننا le don تاع le sang مازال ماشي ثقافة مرسخه عندنا، يعني عند عامة الناس باش يروح يمد دائما يخمم كي يكونوا يعني امور كبيرة وكل حاجه، صح، يعني الناس ما تشحش علينا ولا، ولكن حبينا تكون يعني نرسخوا هذه الثقافة اننا نروحوا من ذاك نمدوا الدم، لانه كاين مرضى، خاصة المرضى المصابين بسرطان الدم. لذلك اليوم درنا حمله، يعني موازاه مع هذا اليوم التكويني درنا حمله باش يمدوا الدم، باش قلت من اجل ترسيخ هذه الثقافة عند الناس. جميلة كورتان ذيوث يرتيكين إتيكين ديال القديشة كينيا أندا ومسلي غاف le cancer إذا من الساقي نخدم l'association الامل، تخدم une journée de formation avec la DSP، la direction de santé de wilaya، sous le parrainage du ministère de la santé، une journée de formation كي نعاون اختي باش كانت نخدم باش تخدم la formation et les médecins généralistes في les maladies، le cancer le sang نيذمن يقلان بزاف ثورة خلا ديفرنت ال cancer نيذمن غورا مشطحنا غير مقارنن وين نويد les spécialistes تكسعن يخدم les maladies كي هليك ثاقي سنن، يعني ذا شو كلاقان ماشي كلاقاتي تافض الهليكيني، ذا شو كلاقن les examens تخدم، ذا شو la radio كلاقن. ça fait وسند les médecins généralistes وسند ديك سبيطار ثاكويت الجزائر Alger، au niveau de la capitale، وسند les professeurs qui sont spécialistes فهمنا سند مش تخدمن باش هكني دناوي les cas قاتني دناوي سيزي ولا قرض عطلون بزاف، parce que ما عطلون بزاف ومن بعد les traitements ما كان الدواء وتسد دواره. صافي داين قلاق نتورا الا قد دنف ايموضان كيت اثني دنف rapidement باش هكن مرض سنا généraliste تيساسيني يسعى une boule داكي نغ يعيا نغ يسعى باش هكن شخص exactement في الزيك اكنود نتفرا déjà ما شخص ذاك في الزيك تربح الوقت تداويض، تربح في l'économie، يعني تخمط les سوردين في les complications، parce que تيلين les complications. ça fait كثورا ويني c'est pour les généralistes ديالنا ذا علمن باللي مرض دي صغر سنيون، que ce soit ذا مشطوح نظام قران مرض الطابلو ياكي clinique باللي مثلا يفغيتي d'une boule، يسعى la fièvre، من بعد سيدي demander les الناس شو كلاقن les analyses نخدمن pour ne pas perdre de temps et pouvoir prendre en charge les malades, améliorer la qualité de vie. تيمليليين إشفنتيكي تيدي كسع نزل مقرون وسدوينت أحريش توجيا أرزت ويكين ديما دي الفايدة إموضان. تزمر. ديما مسلاي يتكمل غفة ال cancer نولد مسلاتي le reportage كي دغا دايدي ديوغلو مسلاي دغا دغا فيو نصنف الصنف كوطان ال cancer الى ندي ثمورتنا طان ال cancer نظاما هكا يتحزن شي مشطاح يتحزن مقرانا دغا مكيدنا يون هاتوري زمير سير ولا وطن كي هذا انت ولاد الحالات ذا كوطان ال cancer كذمرن نتولي مسلاي ديما يتوغالد نتولي كان رمدن نتا هاث ولا قرادني نكا خاطر طاني كزمان هذه الطفيال ثمطوط كزمان هذه الطفيال يوندين. Bien. Bien sûr, ال cancer يعني كيما لان مدن يماراني لي en bonne santé يكون خدمة راه les bilans، نخدمه راه عيار ونخدمه راه ويد الهلاك يزمان دي روح يعني كسوس وسميع وتحصل الحاجة كمي قرحان وتحصل الحاجة لا معنى مشي دينا طبيب زقلينا ثمطو كيما راه تما قالي ماني سافري ديك الشهر نغ مرة تروح على الطبيب نداكلاس افريد ديك 6 شهور نا كان يخدم يعني كاين l'examen كاين هلت plus professionnel تزمر تحاذري مانيس قال الهلاكيه. الهلاكيين كوني اداوي سام قران دا حاضر ذا زمر نيني il faut pas être confiant لخاطر les facteurs de risque شاظن ماشي يون ممكن نزمر نقسم حيدنا قل الماكلة l'activité physique سوعيار سوينات لمعنى لان d'autres facteurs génétiques لنا كيا واذا كيا هل تنزمر راه تنحبس خاطر تاسند قلور تاسند كايما نلال ويني مرة يلزم كان نفهم باللي الهلاكيه ثاني الطاقات لمعنى ذا ما نوفاتي تسيزيك نحلو ثورة ماشي الحاجة نيكس كساكوذنا كن لان تزيكني نوفا كرا الخالات فرنت الهلاك نسنت في ركاز نسنت تنحشامنت نوفا ديو تمطوط فين ديكلاس مرة يفزيك يحبربر يعني تصبر في القرح النية الحشمان داكلاس يعني كاش طحين داكلاس الخوف داكلاس لخاطر ثوكا ميرنيا اسي فرو وركازيس اسينين كيرا تخدمض اسينين كا le tabou نيا يجات الصبر في القريح كثر يعني كما يعني كل حاجة يني نسالم وتسيليا راه كثوره يلزم فهمت الخالات باللي ماشي حاشا الخالات يركز نداغن لا معنى ثورة نزمر نيني les mentalités ont quand même changé. هل ماشي مكي نتراجعوا لا معنى كل ما دنيني غوال مازال القديش انا نكمل ثورة فهمان bien sûr, c'est normal. ال cancer du sein, c'est un cancer tueur. ينق ماذا نقال ينق غير صادر ما تجي طاكا كيدنا il est silencieux des fois. ماشي ما خاطر الصعيد شما وصعيد القرح وصعيد فوق وصعيد الحاجة كدمانيم donc وصعيد شي كميون خاطي فين شتاكو كاين في قادش سكلينا تلقى قاد نخدم يبدا حزباكي ايوا كنا راه غيجن ونصوض راه لما يعني دي توقف وطناكي غير الغاشينا تمسا تاعنا تمطوط تاعنا رقص تاعنا غير كليه donc السا هذا الاواني وكني نفهمي الكل باللي من غير القضيشه في تمثال تاعي من غير روح الزب الحوايج الى ال stress donc c'est un facteur de risque. تورا ثم عشت لنا كوعران لا سيغوراني تمعيشت بومذان c'est un autre facteur من غير كاين كي العاداتنا مواكلنا الدخان كي مسالينا كي كيكسدورون انبعث فلاسة ميلا يعني كتير نكوني انوالي باللي اطاناكي زمان هذه حاز اوك الغاشي اوك في لاوين ما ماشي يتخير لا يتخير لا. يعني زعما هذا تفهم دكتور كمسلانينك سبعة كي كنت فكيض هاتو تاونا كان الوطن ال cancer كذمالن شو كاين تاونا الوطن الصناف نظام الوطن ال cancer الوطن النظام داون. يعني les premiers كل كي الهلاكات من قال الهلاكات cardiovasculaires surtout عطانا كي هذا يتحزن اول يتحزن les vaisseaux la tension السكر او كل les infarctus او les maladies cardiovasculaires يتسدن يتمعيشتنا ال stress الماكلنا الدخان ويقولك السبات donc ماشي حاجة ال cancer. Donc او ما كيتسي الناس قلينا ما لا نحاذر في تزمرتنا ما لا نحاذر ما نبعد في الماكلة سوكي c'est des conseils صباح لقينا راه نديني mais بان نخدم بان انطلاق انا نبعد في الماكلة نديري donc نمشي الماكلة الهان تلاقى نبعد في الدخان تلاقى نلحو نخدم activité physique régulièrement اتفضل نص ساعة نتيكلي الصباح نص ساعة نتيكلي تمديت اتكفو وكني كذا تلاقاني بيتين الماكلة تاكل باش نتسو زرارة donc تيكي تيمسالينا ما كاين يكون الماكلة ما كاين اكسوم الحوايج les charcuteries نديري تيكي تيمسالين ينزمر نحزب وكنيكي يعني يتساطف الحالة ذاك ثنميرتينك هذا الوقت اللي جاية غوالي ما انت كاع. هذا سيرم ولا نقاروش ونديني غدا سيرم وثيني قهل كان اتشفو ربي. لان les moyens، لان مجاين، لان يعني les hôpitaux، les دوا. لا معنى لازم المحاضره، لازم تعزيز الصحة ماشي الروح، لازم الصحاني، لخاطر دائما نقار يعني ماشي نقار la vie يعني ثودرت وتسعى القيماش. لا معنى تزمرت اكثر من هيك بغانا غادي يقيم سبيطارنا، غادي يقيم كوسونا، غادي يهلك، غادي يسهلك تواش سيدس. ونديني الصح، يعني نكونين نسالم مرة لخالتنا غادي لين تزمرت نسنت هاد فرحنت سدوني تنسنت. لازم الحذرنت فيما ننسنت، لخاطر إما عيشنت نفتيث، إما رصعنت الصحة العالية أثند الفايدة غير واش تنسنت، خاطر الصح نقار داكا elles se sacrifient pour leur famille، il faut se sacrifier de la meilleure manière en étant en bonne santé. دويدا ولي والقال لما تفهمت انا كي كلشي بحال ذي ولا هنا كاع مرض الملي اللي تاع نظن دي تدون شو ذي كازن اللي قداش تدغن تخدم دابا سميتها في كالت نظن لكن كون يوسكوس نشوف 2023 قول نتوضر خوخي تفهمتي سي الولاية الوالدة نفك le complexe olympique محمد بوضياف ام كل سكوس نخدم تزلي الخالات هاد روحان تزلنت en solidarité باش كتا اني لي غيرثويات نستمث نتغيك هالكين اسنتنيني غاقلا غيد كنت ما يخصك حتى شي مي غاقلا غدايا تليفوناتنا غلان la page Facebook نغتلا كلشي لديا وند باش كي تكون دنا في دار ثمنون. لا معنى تزلا l'activité physique ارواحمت هي le ce beau complexe او متدارون كنت باش كي ادزلن يدون باش ولاد نثني غنحفظن استمزي يعني كنسن باللي l'activité physique c'est important pour la bonne santé. تنميرتينم دكتور وليك انت جالس نكون سيما جايين نلقى دائما لقضيش تورا il faut toujours agir maintenant. هذا كان نكون ربحنا غسير منا هو كنيكي الغاشيك مدنا وكي زاينين فهمن بلي تنسى عناية غير كل سيما جايين سي نيراون سي كلها ستنا غلبت نتموس الحكومة نتموس تزير مرة تنسى كي عناية اما كي دينا تاع un citoyen en bonne santé، c'est un peuple en bonne santé، c'est un État en bonne santé. Donc نزمر ان شاء الله نصيوض امثمورا يتواقدمن. ثانميرتيني كده ملي تساعدت نظن ما يبغى بيسوين صوتات كرا تدويلتنا غي صفحيث نواس كيا هيلنا تكملها في الموجنا راديو تسنات لوقاتي كرسن.